بعد ما بيراميدز خد دوري ابطال افريقيا واول بطوله افريقيه، طبعا ده غير كاس مصر اللي خده السنه اللي فاتت، واللي احنا بنقول ان الفريق ده بقاله 8 سنين بيصرف مليارات وفي الاخر خد بطولتين او بدأ يركب موجة البطولات. هنا بقى في ناس بعيدة تماما كل البعد عن التتويج بالبطولات وخارج المنافسة، خصوصا في بطولة دوري ابطال افريقيا اللي ما عرفتش تشارك فيها من سنين، وبقى لها فترة مش عارفة تاخد افريقيا من 2002، حوالي 23 سنة، وجايين ماسكين في ايه؟ اصل بيراميدز حل محل الاهلي، وانت يا ابني محلك فين؟ مقفول ولا محلك سر؟ طبعا انت معذور، واحنا عارفين اللي انت قد تكون ملغي من الحاجات اللي احنا قلناها دي ومحروم منها، ولا يجوز اللي انت تبقى في المكانة دي، وانت اللي خليت نفسك كده. لما تيجي تقول لي اصل بيراميدز حل محل الاهلي، محله في ايه يا حبيب قلبي؟ بس عرفني كده. قال لك اصل بيراميدز بقى يوصل للنهائي وياخد البطولة، وده كانت مكانة الاهلي الطبيعية. طيب حلو لغاية هنا وكويس، اللي انت عارف ان مفيش غير الاهلي هو اللي بيوصل للنهائي وكل سنة، ومفيش غير الاهلي اللي بياخد البطولة دي كل سنة وسنتين ورا بعض، وكل مرة نيجي ناخد التالتة على التوالي نريح شوية ونرجع البطولة اللي بعديها ناخد بطولتين ورا بعض ونستنى التالتة وهكذا. فانت انتظرنا ان شاء الله الموسم الجاي ناخد ان شاء الله البطولة ونكمل سلسلة التالتة على التوالي ان شاء الله. وطبعا كويس اللي انت عارف مكانة الاهلي، ومش انت بس اللي عارف مكانة الاهلي، ده افريقيا كلها عارفة يعني ايه النادي الاهلي بطل القارة وصاحب اكبر رقم لتحقيق البطولات فيها، وخصوصا دوري ابطال افريقيا واخد فيها 12 بطولة. اما بقى بالنسبة اللي بيراميدز حل محل الاهلي، فتعالى دي اوضحها لك بعقل وبكل هدوء. بيراميدز ده لما اتوجد في مصر اتوجد عشان يوقف النادي الاهلي، ولكن لم يستطيع ايقاف النادي الاهلي، ولم يسبق من قبل لبيراميدز التتويج ببطولة على حساب النادي الاهلي او تسبب في خروجه من بطولة سواء محلية او قارية. ولكن مع الايام سنكتشف ان اصبح في مصر فريق بينافس الاهلي غير الزمالك هو بيراميدز، وربما لا نرى الزمالك في المنافسة مرة اخرى. بيراميدز اصبح ليه انياب وبقى يعرف ياخد بطولات، الزمالك بقى يتراجع الى الخلف ويختفي من المشهد خالص. بيراميدز سيشارك في كاس